السلام عليكم. الاسم ديالي نزهه بالكبير، الام ديال الطالب محمد رضا الريم اللي غيمشي ان شاء الله يكمل القراية ديالو في l'Espagne، وهذا الشيء بالفضل ديال l'agence Campus International اللي وقفوا معنا بزاف، المجهودات ديالهم، وكنشكرهم كاملين. الشعور اش غنقول لك، ما كيتوصفش، ماشي ساهل ملي كتاخذ فيزا انك تمشي لشي بلاد تقرا فيها وكتكون كانك كتمنى تمشي ليها، ماشي ساهل. شعور ديال الام. انا كانت الامنية ديالي بغيت نصيفطو يقرا في l'Espagne. من خدا البكالوريا صافي جاتني الفكره، صافي جيت لل Campus International، بديت معاهم ال dossier وكانت تيسير. كنت غير جاية par hasard وانا نطلع للبيرو وانا نقول علاش ما ندخلش ال Campus. شفت الاعلان قلت ندخل نسول. ملي دخلت استقبلتني هدى اول مرة اللي كنشكرها حتى هي، ومن موراها بدينا ال procédure، وكانت حفصة هي اللي تبعت معايا ال dossier، كنشكرها بزاف. الوراق ضروري ملي كتبداي تطلعي فيهم كتلقاي صعوبه، ولكن مع البنات في Campus مع حفصة كان كلشي ساهل. كنتواصل معها غير par WhatsApp لان ما ساكنيش انا في كازا، في محمديه. كنتواصل معها par WhatsApp، كتقول لي داكشي اللي خصني ندير حتى le dernier jour فاش كنا باغيين ندفعوا الفيزا اللي جبت ليها ال dossier طريطاتو معايا وكان داكشي en règle صافي، وتوكلنا على الله ودفعناها. يتوكلوا على الله، كلشي على الله اختي، كلشي يتوكل على الله ويكون التيسير باذن الله تعالى، ونتمنى لهم التوفيق جميعا. الله يعمرها دار، طيبين كما قالت المراة، كتدخلي كترتاحي كما قالت لك كتدخل شي بيرو كيشدك اكتئاب، كتدخلي كتلقى بحال في داركم، كترتاحي لك كله بحال خوتك، كيستقبلوك استقبال جميل جدا، ما كتحسيش براسك انك غريبة ولا فهمتي. كلهم الله يعمرها دار والله يكمل عليهم.